قبل ما تعمل داونلود للفيديو اتفرج عليه الاول، واذا عجبك اعمل لايك وشير، ولو مش مشترك اشترك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أخواني الأعزاء، معكم مدحت عبد الستار من قناة عرب هاك. والنهاردة عايزين نعمل هاك على باور سبلاي الكمبيوتر. كتير عايز يعمل هاك على باور سبلاي الكمبيوتر، لأن معروف إن الجهود اللي بتخرج منه 3.3 فولت، 5 فولت، 12 فولت، سالب 12 فولت، سالب 5 فولت، وهو عايز جهود أعلى من كده أو جهود متغيرة. في زوج فيديوهات اتكلمت فيهم عن تعديل على باور سبلاي الكمبيوتر بحيث ان احنا نحصل على جهود متعدده. في فيديو سابق انا وصلت زوج باور سبلاي كمبيوتر على التوالي ال 12 فولت مع ال 3.3 فولت، بحيث ان انا احصل على 15.3، وممكن اشحن بيهم بطاريه الليد اسيد. ده فيديو هتلاقي الرابط بتاعه في الوصف. في فيديو تاني تحايلت على باور سبلاي الكمبيوتر ووصلت بوست كونفرتر على خط ال 5 فولت ورفعت الجهد لغايه حوالي 40 فولت. فدي طريقه تانية للحصول على جهد متغير من الباور سبلاي. لكن النهارده عايزين نعدل على باور سبلاي الكمبيوتر من الداخل، من البورده نفسها. تعال نسأل سؤال في الأول، هل أي باور سبلاي ممكن التعديل عليه؟ فعلا لو أنت فاهم المخطط كويس ممكن تعدل عليه، لكن الأوريجينال صعب شوية، محتاج دراسة ومحتاج فهم متعمق في الباور سبلاي. أما التجاري فالدايرة بتاعته أبسط وممكن التعديل عليها. تعالوا نشوف مع بعض. الفيديو النهارده فيديو طويل شويه، كان ممكن اختصره اخر 10 دقايق في الفيديو اللي فيها النتيجه النهائيه، كان ممكن اعرضها واقول هي دي والتجربه ناجحه وكله تمام. والفيديو قصير طبعا، الناس بتحب الفيديوهات القصيره، لكن انا حبيت اعرض التجربه الكامله بالتجارب اللي انا عملتها، بالانفجارات اللي حصلت معايا، بخلاصه الموضوع. دي مجموعه من الباور سبلاي الموجوده عندي، فتحتهم وشفت البوردات بتاعتهم كلهم، وجدت اللي ينفع التعديل عليه 3. تعالوا هنشوف مع بعض ال3 باور سبلاي اللي وجدتهم ممكن التعديل عليهم. تعالوا نشوفهم مع بعض. دي ماركات الباور سبلاي اللي ممكن التعديل عليها. يمكن وانت بتدور تلاقي نفس الماركه دي، يبقى انت تعرف ان هي ممكن نعدل عليها. يوماكس كلها ماركات صيني درجه تانية، حتى تلاقي الباور سبلاي خفيف جدا ما هو زي الاوريجينال. وهنا الاسم بالصيني باور سبلاي 350 بي 4، وده باور سبلاي سافي، ده 300 واط. تعالوا مع بعض نفكه ونشوفه من جوه. غالبا الباور سبلاي اللي ممكن التعديل عليه بيكون فيه المتكامله كي اي 7500 او تي ال 494. هما الداتا شيت بتاعتهم قريبه من بعض. تعالوا نشوف مع بعض ليه الاثنين دول ممكن التعديل عليهم بالاخص. تعالوا نشوف المتكامله دي عن قرب، نشوفها الرقم المطلوب ولا لا. لاحظ هنا مكتوب ايه؟ مكتوب بي ال 494. في بعض الباور سبلاي بتلاقيها تي ال، هنا معانا بي ال. اهم حاجه ال 494 نفس الرقم اللي احنا عايزينه. في دقيقه واحده كده عايزين نتكلم عن التي ال 494. دي متكامله ذات 16 رجل، وهي تعمل بنظام سويتش مود بالس ويتس موديوليشن BWM. لها استخدامات كتير، منها استخدامها في الباور سبلاي اللي بيعمل بنظام بالس ويتس موديوليشن. لها استخدامات اخرى في الكونفرتر اللي هو بنظام DC باك او بوست كونفرتر. لها استخدامات في التحكم في سرعه الموتور. من الداخل فيها مجموعة من الدوائر، منها دايرة الأوسيليتور اللي هي عند الرجل 5 و6، وفي قانون للتردد F بتساوي 1 على R في C. فهنا انت بتتحكم في عملية التقطيع وزمن التقطيع. وفي عندك فوق 2 اوبريشنال امبليفاير، والاتنين اوبريشنال امبليفاير بيستخدموا ككومباراتور. اللعب كله على الرجل رقم 1 اللي هي النون انفرتنج انبوت، بالنسبة للاوبريشنال امبليفاير رقم 1 اللي هو يعتبر المدخل غير العاكس. وفي عندك 2 ترانزستور Q1 و Q2 على الخارج.
المتكاملة دي بتتغذى من 7 إلى 40 فولت، وتيار الخارج بتاع الترانزستورين دول 200 ملي أمبير. ممكن تبقى تراجع الداتا شيت، في زوج فيديوهات شارحين المتكاملة دي بالتفصيل، هتلاقيهم في الوصف إن شاء الله. لاحظ هنا عملية التقطيع اهي في الأوتبوت، وهنا ممكن نستخدمها كباك كونفرتر، وممكن تعملها كخافض للجهد من 1.5 لغاية 30 فولت بتيار 5 أمبير. باختصار التلاتة باور سبلاي دول، الأول ما نجحتش في إن أنا أعدل عليه لعدم وجود زنارات فيه والمخطط بتاعه مش موجود. التاني نجحت في ان اعدل عليه، ومع مجموعه من الاختبارات عليه حصل ان هو خرب معايا وانفجر فيه حاجات كتير، فركنته. والحمد لله نجحت في التعديل على التالت بعد تفادي الاخطاء اللي انا وقعت فيها في التاني. بعتبر عدم نجاح باور سبلاي رقم 2 في التعديل مش فشل، بعتبره نجاح لان انا عرفت الاخطاء بتاعتي اللي تفاديتها في التعديل على باور سبلاي رقم 3 اللي هو دلوقتي الحمد لله تمام وشغال، واختبرناه في الاخر الفيديو هتشوفه وكله تمام فيه ان شاء الله. عشان تبقوا ماشيين معايا خطوه خطوه في مراحل العملي، اول بوردة اشتغلت عليها بوردة سافي اللي انتوا عارفينها، فكيتها ونضفتها واختبرتها زي ما شفتوا في الفيديو اللي فات، اتأكدت ان البوردة سليمة وكله تمام. طبعا في البداية خدت الموديل بتاعه وبدأت ابحث على الانترنت عشان الاقي مخطط التوصيلات بتاعته. لو لقيته طبعا هيوفر عليا كتير جدا جدا، هبقى عارف هشتغل في ايه بالظبط لو معايا المخطط. لكن للاسف انا دورت كتير ما لقيتش مخطط الموديل ده. اول حاجه بتعملها بالقصافه بتقص الرجل رقم 1 في المتكامله TL 494 او KA 7500، وبنفك كده خفيف، بترفع بالراحه الرجل لفوق وتلحم عليها سلك وتوصله على مقاومه متغيره. دي الخطوه رقم 1. وصلتها مع مقاومة 20 كيلو، بحيث ان الرجل رقم 1 في المتكاملة بتوصل على النقطة اللي في النص في المقاومة المتغيرة، وخط ال 12 فولت بتوصل هنا، وخط الصفر فولت بتوصل هنا، وبتوصل مقاومتين حوالي 1 كيلو. هنجربهم دلوقتي. على فكرة كل اللي انا بقوله ده بيتغير من باور سبلاي لباور سبلاي تاني. الخطوة رقم 2 عند السلك اللي لونه اصفر اللي هو خط ال 12 فولت، بتبدأ تبحث عن زنر دايود. احيانا بيبقى مكتوب زد زنر له رقم مرقمينه على الشاسيه من فوق او من تحت، واحيانا زي الباور سبلاي رقم 1 بيبقى مش مكتوب حاجه خالص وشكل الزنر شكل الديود. فاضطريت ان انا افك كل الديود عشان اكتشف اي زنر فيهم، وللاسف ما لقيتش ولا واحد فيهم زنر. المخطط بتاعه مختلف خالص عن رقم 2 ورقم 3. فبتفك الزنر طرف واحد منه عشان لو حبيت ترجعه تاني مكانه وترجع الباور سبلاي كمكان لو الموضوع ما مشيش معاك. البوردة دي دورت فيها على الزنر ديود ما لقيتش بصراحة. كل موجود هنا ديودات، فكيتها ولحمتها تاني، فركنتها على جنب وجبت بوردة تانية بتاعت جهاز يوماكس 500 واط، فكيتها وجربت. هقول لك على الخطوات اللي انا عملتها بالظبط عشان تبقى متابع معايا اول باول. طبعا اول حاجة بحثت عنها المتكاملة بتاعتنا، هنا 7500 KA 7500. زي ما انت شايف قصيت رجل رقم 1 من البوردة ورفعتها لفوق شوية بمفك ولحمت فيها سلك اللي هو لونه اسود ده. تمام كده؟ دي اول خطوة. بعدين السلك الاسود اللي جاي من رجل رقم 1 هو النقطة اللي في النص هنا، وهنا مقاومة 1.3 كيلو، وهنا 1.3 كيلو. وصلت الطرف ده بالارضي، ووصلت الطرف ده بال 12 فولت اللي هو الخط الاصفر. بعدين وصلت الباور واختبرت سريعا نفس المشكلة بتاع البوردة الاولى. بدأت ابحث عن الزنر ديود، لقيت الزنر ده
عن طريق العدسة بدأت أشوف الرقم اللي عليه، وكمان توصيلته من تحت واصلة ما بين خط ال 12. لما فصلت الزنر وجيت أختبر وجدت إن الدايرة اشتغلت معايا والحمد لله، لكن برضو لسه فيها شغل. تعالوا نشوف مع بعض اللي وصلت له. تحذير: إذا لم يكن عندك خبرة كافية أنصحك تعدل على باور سبلاي الكمبيوتر بالطريقتين اللي فاتوا من اللي شرحتهم في الفيديوهين السابقين. لكن طريقة النهاردة انت تتعامل هنا مع كهرباء 220، هتتعامل مع جهود وتيارات عالية، ممكن لا قدر الله يحصل حاجة، فكن حريص. ولو ما عندكش الخبرة انصحك ما تعدلش الطريقة بتاعتنا النهاردة، وربنا يسلم الجميع. بعد عدة محاولات فكيت كتير من الديود عشان اشوفه هل هو ديود ولا ديود زينر، لان هما نفس الشكل الزجاجي ده، وفكيت ده وفكيت الاخير ده اكتشفت ان هو زينر ديود، لان البوردة مش واضح عليها اي كتابة من فوق ولا من تحت عشان تعرفني ان ده ديود زينر. بعد ما فكيت الزينر رحت مشغل الزرار ده ومجرب سريعا وقاري الفولت بسرعه، ورحت طافي على طول عشان ما يحصلش حاجه في المكثفات دي وتنفجر ولا حاجه. الخطوه رقم 3 ان انت بتغير كل المكثفات، ومكثفات تتحمل جهود عاليه، لان انت هترفع الجهد، وزي ما وصل معايا ل 25 فولت فلازم المكثفات وبخاصه خط ال 12 فولت المكثف يتحمل لغايه 35 مثلا ولا حاجه، او 25 لو ما عندكش، وبقيه المكثفات ممكن تخليها مثلا تتحمل لغايه 16 فولت. فانا رحت مغير الثلاث مكثفات اللي كانوا في البوردة اللي هم دول. واحد فيهم كان 1500 مايكرو 16 فولت، غيرته 2200 مايكرو 25 فولت. الاتنين دول زي بعض، 1000 مايكرو 6.3 فولت، غيرتهم الاتنين ب 1000 مايكرو 25 فولت. اما ده فعلى خط السالب 12 فولت ما غيرتوش بصراحة، والدايرة شغالة حتى الآن مفيش فيه مشكلة. انا هنا وصلت الاخضر مع الاسود، ده مفتاح التشغيل بتاعي اهو. هوصل اطراف الافوميتر على الرجل رقم 12 والارضي. تعالوا هنوصل ونشوف الجهد هيتغير من كام لكام. بسم الله. المروحة دارت، الجهد هنا 5.9. ممكن نقلب المروحة كده، هنزود شوية. لاحظ الجهد، لاحظ وصلنا ل 17 فولت، والمروحة سرعتها بتزيد 20، أقصى حاجة في المقاومة 27. هنزل بسرعة. تعالوا هنجرب نوصل الحمل كده ونشوف هل الدايرة هتشتغل ولا ايه. تعالوا هنا وصلت لمبة عربية، تعالوا نجرب كده ونشوف. الحمد لله الدايرة شغالة اهي، واللمبة قايدة، وعندك الفولت 5.8. ممكن نعلي اهو. لحد كده 12 فولت او 11.7 11. ما تلفش مؤشر البوتنشيومتر بسرعة، لان ده ممكن يوقف الباور سبلاي زي ما حصل دلوقتي. تعالوا بقى دلوقتي عملت غلطة حرقت فيها اللمبة، تعالوا نشوفها مع بعض. في غلطة أنا عملتها هنا، كنت مخلي الجهد بتاعي على 26 فولت على آخر حاجة في قيمة المقاومة، فوصلت فجأة فراح اللمبة محروقة، لمبة العربية السلك من جوه اتقطع، جهد كبير وتيار كبير فجأة. طبعا غلطة مني، المفروض المؤشر بتاعي ده يكون على أقل حاجة، أخليه على أقل حاجة وبعدين أزود تدريجي. طبعا أنا عامل المقاومة بحيث إن أنت كده تقلل كده تزود، موصل الاصفر هنا والاسود هنا، بحيث ان انا كده ازود وكده انقص. اقل جهد لاحظ ان انا وصلت ل 9 فولت 10 فولت اهو.
14 15 طبعا غلط على اللمبة، ممكن تتحرق معايا. 14.5 فولت. جهد شحن البطارية حاجة محترمة اهي بتيار عالي. تعالوا نشوف التيار كام. زي ما احنا شايفين 1.77 أمبير كده تمام والحمد لله. هنحاول برضو كده نشوف ونعدل كمان، ممكن نوصل لحاجة أحسن من كده. تعالوا دلوقتي هنقيس الجهود بتاعة 3.3 فولت وال5 فولت عشان أجيب الحد الأدنى للجهد اللي ممكن أحصل عليه. احنا عرفنا ان الحد الأدنى للجهد 5 فولت في حالة ال12. طب هيبقى كام في حالة 3.3 وال5؟ يلا نجرب ونشوف. أنا دلوقتي موصل على خط ال5 فولت وده أقل قيمة ممكن أحصل عليها أهو 2.4. طبعا التيار اللي مارر هنا 1 أمبير. هنعلي طبعا هنعدي ال5 فولت وصلنا ل7. يبقى أقل قيمة في حالة ال5 فولت ممكن نحصل عليها هي 2.4 فولت. تعالى هنوصل على 3.3 ونشوف أقل قيمة، ودي اللي تلزمني لأن أحيانا بحتاج قيم قريبة من الصفر. فهنشوف دلوقتي دي أقل قيمة وهي 1.4 فولت. هنزود طبعا هتزيد عن 3.3 3.8 5 طبعا غلط على اللمبة قلت. فأنا عايز أعمل حركة حلوة دلوقتي عشان أشوف أقصى جهد كام وأقل جهد كام. فأنا هجيب لمبة تانية هوصلها على التوالي مع اللمبة دي وأشوف أعلى جهد هوصل له كام. السالب من اللمبة هيتوصل مع الموجب من اللمبة التانية، والسالب من اللمبة التانية مع السالب هنا. كده لاحظ اللمبتين قادوا بس بإيه؟ بإضاءة ضعيفة جدا. تمام كده. لاحظ التيار اللي مرر هنا بقى أقل شوية، وهنا الجهد عايزين نقيس الجهد برضه هنوصله هنا 1.6 دي في حالة 3.3. بس أنا دلوقتي هوصل على خط 12 فولت لأن هو اللي يلزمني دلوقتي، لأن هعلي الجهد جدا عن 12 فولت. ناخد السلك ده ونعريه. عندي كده تمام. كده خط 12 فولت أقل قيمة 5 فولت تمام، واللمبات زي ما انت شايف إضاءتها ضعيفة جدا. تعالى هنعلي تدريجي ونشوف هنعدي ال 12 وهنوصل لكام. مع ان ده هيبقى غلط على المروحة لانها برضو هتتأثر زي اللمبات. لاحظ دلوقتي ايه 11. لو قلنا ان هما 12 يبقى اللمبة دي واخدة 6 فولت واللمبة دي واخدة 6 فولت، لسه برضو ما وصلتش للقيمة بتاعتها، لكن المروحة دلوقتي واخدة ال 12. دلوقتي وصلت ل 18 ما شاء الله ما شاء الله. 22 25 فولت ده أقصى قيمة، والتيار المسحوب 1.67. لو جيت عملت نفس الكلام ده على باور سبلاي تاني ما اعتقدش ان انا هحصل على نفس النتائج. في ريحة طالعة المكثف المكثف ده 25 فولت اخره. هحتاج ان انا اغير المكثف ده، وممكن اشيل TL 431 عشان انزل بالجهد اقل من 1 فولت، ويبقى احنا كده عملنا انجاز. هعمل تجربة بس على TL 431، لو نجحت يبقى احنا دلوقتي قدرنا نحصل على جهد منخفض جدا مثلا من نص فولت لغاية 25 فولت. وهغير المكثف ده بمكثف يتحمل جهد اعلى منه ونرجع تاني ان شاء الله. للأسف لما شلت TL 431 وعملت شورت ما بين الكاثود والانود على اساس انزل بالجهد اقل من اقل قيمة وصلنا لها اللي هي تقريبا 1.4، حصل ان المكثف ده ضرب. مكثف 1800 6.3 فولت، فغيرته ورجعت TL 431 مرة تانية مكانه، لكن للأسف الباور سبلاي قطع، فأنا مش عارف العيب منين بالظبط.
ممكن يكون في ترانزستور ضرب او ممكن يكون في حاجة حصلت في الدايرة. فنخلي بالنا بعد كده ان كل المكثفات نراجع عليها كويس. انا كنت بعتقد ان هم دول بس مكثفات الخارج هي اللي تتغير، لكن في هنا واحد اهو المفروض يتغير هو كمان. وكفاية 1.4 اقل قيمة ووصل معايا ل25 يبقى ممتاز. هحاول اشوف الدايرة كده ان شاء الله، يمكن ربنا يسهل ونحل مشكلتها. وفكيت الاوبتوكابلر واختبرته. المشكلة ان لما حصل فرقعة في المكثف ان انا فصلت الكهرباء الرئيسية، وكنت بعتقد ان البوردة فيها حاجة، لكن بعد كده اكتشفت ان البوردة سليمة لما رجعت كل حاجة مكانها تاني والحمد لله. فانا مش هلعب في البوردة بقى بعد كده، هنكتفي بان الجهد بتاعنا بيتغير من 1.4 لغاية 25 فولت، وده نجاح اعتبره الحمد لله ممتاز جدا. بالنسبة لليد الاشارة اللي بيدل على ان في باور واصل، من عند خط الستاند باي اللي هو السلك اللي لونه بنفسجي، بنوصل معاه مقاومة 330 اوم مع ليد. انا عملت ليد لونه اخضر، تعالوا نشوف انا عملت ايه. بالتعديل اللي عملناه ده، هل انا محتاج خط ال5 فولت ولا نكتفي بال3.3 وخط ال12؟ دلوقتي انا محتاج خطين اتنين. خط ال5 انا هلغيه، مش محتاجه في حاجه، لان مدى التغير بتاعه موجود في ال3.3 وموجود في ال12 فولت. فانا محتاج خطين بس، خط من 3.3 وخط من ال12 فولت. ليه خط ال3.3؟ لانه بيديني اقل مدى، بيديني من 1.4 اللي انا محتاجها. احيانا بحتاج جهود اقل من 5، لان ال12 المدى بتاعها اقل حاجه 5، فانا محتاج اقل من 5. فهاخد خط ال3.3 واعمل له بنه، وهاخد خط ال12 واعمل له بنه، وكل واحد فيهم مع الارضي هيعطينا جهود مختلفه. احتجت جهد اقل من 5 سيب خط ال12 وخد خط ال3.3. احتجت جهد اكتر من ال5 خد خط ال12 فولت واشتغل عليه. يبقى كده باور سبلاي محترم بالتعديل اللي احنا عملناه. دلوقتي اي نوع من انواع المقاومات المتغيره البوتنشيومتر اللي ممكن استخدمها، تعالوا نشوف. في ملحوظه بالنسبه للمقاومات اللي تستخدمها، هل استخدم مقاومه كربونيه من النوع ده ولا استخدم مقاومه روتري اللي هي بتدي دقه اعلى؟ فكيت المقاومه اللي من النوع ده وركبت المقاومه الروتري اللي بالشكل ده. دي بتتحمل تيارات عاليه ولفات كتير على ما تدي جزء من الفولت اللي انت محتاج تظبط عليه، فبالتالي دي اكثر دقه، بتتحمل تيارات عاليه. احنا هنا مش محتاجين تيارات عاليه، دي تأدي الغرض. لكن انت لو عايز مثلا جزء من الفولت هتستخدم دي. لو نقطه اجزاء الفولت دي مش مهمه بالنسبه لك قوي، ممكن تجيب دي ارخص بكتير من دي. خلي بالك ان الرجل اللي في النص هنا في المقاومه دي هي الرجل الاخيره هنا. دلوقتي انا استخدمت المقاومه دي 20 كيلو، ودلوقتي غيرتها بمقاومه 50 كيلو. تعالوا نشوف النتيجه بتاعتنا على الجهاز. لاحظ القرايه معايا بتزيد، وشده الاضاءه بتزيد، وسرعه المروحه بتزيد. دلوقتي وصلت ل 23 24 اهو، المفروض ما ازودش عن كده. بعد الانفجار اللي حصل ده بالمعاينه الظاهريه واضح ان الفيوز اللي هنا ضرب، هبدله ويا رب يكون هو ده العيب الوحيد. بدلت الفيوز بفيوز تاني، فوجئت ان الفيوز التاني انفجر هو والان تي سي. المره دي دورت على ان تي سي نفس الرقم او قريب منه، بصراحه ما لقيتش، فركبت ان تي سي قريب منه في القيمه، غيرت الفيوز وهنجرب للمره الاخيره وان شاء الله يظبط، ربنا يسهل.
هنجرب، يلا بسم الله. هنركن باور سبلاي رقم 2 دلوقتي على جنب، وهنشتغل على باور سبلاي رقم 3. ممكن تصليحه ياخد مننا وقت، فخليه دلوقتي. دلوقتي هنحاول نتلافى الاخطاء اللي وقعنا فيها في باور سبلاي رقم 2 وما نقعش فيها في باور سبلاي رقم 3 الاخير اللي معانا دلوقتي. ده الباور سبلاي رقم 3، فكيته لقيت فيه كي A7500. اول حاجه عملتها زي ما قلت قبل كده، خدت السلك الاخضر والسلك الاسود وعملت عليهم قفله، الباور هيبقى من الخارج. تاني حاجه قصيت الرجل رقم 1، وبعدين لحمت فيها سلك. السلك ده داخل على مقاومه متغيره 3 طرف بالشكل ده. هنا 1.3 كيلو، 1.3 كيلو، واحده على السلك الاصفر، واحده على السلك الارضي، واللي في النص جايه من الرجل رقم 1. تمام، اتكلمت في ده قبل كده. اخدت 3 اسلاك من كل لون، الاحمر 3، والاسود 3 و3، البرتقاني 3، والاصفر 3 و2 لوحدهم زي ما احنا شايفين. دي الاسلاك اللي انا خليتها. اخدت السلك الاسود البنفسجي الستاند باي وخليتهم على الليد بمقاومه 330 محطوطه تحت الهيت شرينك. من عند السلك الاصفر بدات ابحث حواليه عن زنر ال 12 فولت. لقيت الزنر ده، فكيته من مكانه، بس ما دورتش على حاجه تاني، هو بس الزنر ده وكل الامور هتبقى تمام بعد كده. وبعدين غيرت كل المكثفات دي، 1 2 3 4 5. في البوردة دي غيرت 5 مكثفات، وكلهم رفعت الجهد بتاعهم لغاية 25 فولت. ده فولتميتر ديجيتال من 0 ل 100 فولت، احنا مش محتاجين لغاية 100 فولت، كفاية علينا 35 قوي. له 3 اطراف، هنعرف ازاي هنوصلهم كمان شوية. بس الشاهد ان فيه هنا كتابة مكتوبة والالوان مختلفة، فخلي بالك، انت خليك على حسب الوان السلك. ايه هي الوان السلك؟ الاسود هو الارضي، هو عامل فوقه هنا ان، والاصفر هو الان كاتب فوقه جراوند، فمالكش دعوه بالمكتوب، انسى اللي مكتوب هنا وخليك حسب الالوان. الفولتميتر الديجيتال ده بيحتاج دايرته من جوه بتحتاج تغذيه، عشان ما تاخدش التغذيه بتاعها من الجهد اللي احنا بنقيسه ويبقى القياس دقيق. فبتلاقي في بعض الفولتميتر فيه 3 طرف. الطرف الثالث اللي هو في النص ده اللي بيغذي المديول نفسه بجهد خارجي. فمعنى ذلك ان احنا محتاجين نوصل ادابتور خارجي نغذي بيه المديول ده. الادابتور ده 250 ملي امبير. انا هجيب 2 من دول، واحد فيهم هوصله على 3.3، واحد فيهم هوصله على ال 12 فولت مع مجموعة كونكتور. هعمل لهم هنا ثقوب في المكان ده، وهوصلهم هنا، واحد مع 3.3 مع فولتميتر ديجيتال خاص بيه، وواحد تاني مع ال 12. هو مش هيبقى 12 بقى، هو هيوصلني لغاية ال 20 فولت مع فولتميتر ديجيتال خاص بيه، والارض هنا والارض هنا. وهستخدم نفس البوتنشيومتر ده وهعمل له ثقب هنا. لما جيت قست بالافوميتر ما بين الاصفر والاسود وصلني برضو لغايه 25 فولت و26 فولت. لو انت معايا من اول فيديو لغايه اللحظه دي يبقى انت بطل، عايز تتعلم وعايز تستفيد. من اول اللحظه دي في الفيديو بدا مسار التجربه تتغير، بدات الامور تظبط. المقاومه المتغيره هيحصل فيها تعديل، هتظبط معانا الدنيا. تعالوا نشوف مع بعض. عشان ما اكررش الخطا اللي حصل معانا في الباور سبلاي رقم 2، انا هغير من المقاومات دي بحيث ان انا احد من وصول الجهد الى 25 فولت، يعني احاول احد واوصله بس ل 20 فولت كفايه. فهعمل مجموعه تجارب وهغير من قيم المقاومات دي لغايه ما اوصل ل 20 فولت وان شاء الله خير باذن الله. طب عشان تبقوا معايا برضو يا جماعه في التجارب اللي انا بعملها اول باول، انا لما حطيت مقاومه 10 كيلو على الخط الاصفر، المقاومه دي كانت هنا، ما اثرتش معايا في حاجه ووصل معايا الجهد ل 28 كمان. تمام. لكن لما وصلتها مع الخط الارضي على المقاومه ال 20 كيلو وصل معايا الجهد ل 15. تعالوا نشوف مع بعض. 15 وايه، 15 ونص.
ده اقصى جهد وصلت له لما وصلت ل10 كيلو هنا. طب لو وصلت 5 اعتقد هيزيد معاه شويه، ممكن يوصل ل 18 او ممكن يوصل ل 20. يبقى المقاومه اللي هتتحكم معاك في الجهد الاقصى اللي ممكن توصل له هي اللي هتتوصل مع الرجل الارضي اللي في اليمين هنا في المقاومه ل 20 كيلو. انا هنا حطيت 10 كيلو وصلت ل 15 ونص. لو انت مثلا عايز تشحن بطاريه يبقى الجهاز ده لشحن البطاريه بس، هتقعد تلعب في المقاومه ده هي لغايه ما توصلها ل 14 ونص. اول ما تثبت معاك على 14 ونص خلاص يبقى انت كده مظبط الباور سبلاي على انه يبقى شاحن بطاريات الليد اسيد. يبقى انت كده مش محتاج تغير في حاجه وتثبته على كده. وده الليد الاخضر اللي بيدل على ان في باور واصل. ننزل الجهد شويه، ده اقل حاجه 4.9. هنقفل الكلام ده داخل العلبة بتاع الباور سبلاي مرة تانية. وخلاص قلنا ان الادابتور ده هيغذي 3 حاجات، هيغذي فولتميتر الديجيتال 2 منه، وهيغذي المروحة عشان تبقى شغالة على جهد ثابت. هي المروحة 16 من 100 امبير وده 320 امبير، ده ما بيسحبش جهد وتيار كبير الفولتميتر الديجيتال ده. غيرت المقاومة ل 10 كيلو بمقاومة تانية 8.2. اقصى جهد وصلت له تعالوا نشوف كان 17.5 فولت. عشان الباور سبلاي يبقى فيه استابيليتي واستقرار يبقى هنا مقاومه 1.3 وهنا مقاومه 8.2. اقصى جهد ممكن نوصل له هو 17.5 فولت، وده مناسب جدا وينفع للعديد من الاستخدامات. لاي واحد عايز يقفل المشروع ده عنده في البيت ويستفيد منه كباور سبلاي متغير بتيار محترم، من اول هنا هبدا اشرح لك ازاي هتوصل التوصيلات النهائيه بتاعه المشروع مع 2 فولتميتر ديجيتال مع ادابتور او درايفر للمروحه والفولتميتر الديجيتال. تعالوا نشوف مع بعض انا عملت ايه في الجزء اللي جاي. انا دلوقتي هشرح ازاي نوصل، لكن انا مش هقفلها واعملها كباور سبلاي متغير ليا انا، لان انا عندي باور سبلاي اساسا معتمد عليه اعتماد كلي في الشغل بتاعي، واحسن باور سبلاي قابلني بصراحه هو ده، واستعرضته قبل كده في فيديو سابق هتلاقي الرابط في الوصف ان شاء الله. تعالوا نشوف بقى مع بعض ازاي هنوصل. انا جبت باور سبلاي 12 فولت، ده عشان هيغذي حاجتين 2، هيغذي المروحه وهيغذي الفولتميتر الديجيتال ده وده. ده خد الباور بتاعه منين؟ خد الباور بتاعه من الباور الرئيسي هنا. ركز كده هنا انا غيرت سلك الباور الرئيسي بسلك سميك شويه، لان السلك اللي جاي مع الباور سبلاي ده ضعيف جدا. كل الاسلاك دي اسلاك يمكن ربع ملي، هيش جودتها مش عاليه. ولحمت سلكين مع السلكين اللي هم جايين من الباور هنا، ولاحظ ان هم مختصرين حاجات كتير في البورده. جزء الفلتر ده لاغيينه عشان يوفروا. فانواع الباور سبلاي دي كلها انواع رديئه شويه. السلكين دول جايين كهرباء 220 داخلين على محول قنطار التوحيد بيدوني 12 فولت. ال 12 فولت دول هغذي بيهم. ركز كده، الاحمر ده الاحمر وده الاسود، ده اللي موجب 12 وده سالب 12. الموجب بيغذي 3 حاجات، بيغذي المروحه اهي موجب المروحه وسالب المروحه، وبيغذي الخطين اللي لونهم احمر في الفولتميتر الديجيتال ده اللي هو الخط اللي في النص، ده اللي هيغذي المديول بتاع الفولتميتر. طيب والسالب اللي هنا اللي هو الخط الاسود متوصل هنا، والسالب اللي هنا متوصل هنا، وده سالب المروحه، يبقى 3 سالب. لو جيت وصلت وشغلت على كده مش هيشتغل معاك الفولتميتر الديجيتال. ليه؟ لان المفروض السالب يكون مشترك للدايره كلها، الارضي للجميع. فانا عملت ايه؟ شوف، لحمت من الخط الارضي اللي هو لونه اصفر في اخضر اللي هو متثبت في الشاسيه نفسه اهو، ورحت موصله مع الارضي بتاع الفولتميتر ده وده والمروحه. كده الدايره اكتملت واشتغلت تمام. تعالوا هنقيس بالفولتميتر ده. طبعا الفولتميتر ده معياري والفولتميتر ده وده، ده سالب وده موجب ل 12. يبقى انا هقارن ما بين القرايه على الفولتميتر الديجيتال ده والقرايه على الجهاز ده. تعالوا هنوصل ونشوف. لاحظ الليد الاخضر اضاء. القرايه هنا 1.47 من 100
والقراية هنا 4.78%، وهنا 4.92%. فروق بسيطة برضو. تعالوا هنغير من المقاومة المتغيرة ونشوف. 5.8، 5.75%، 6.3، 6.23%، 7.45%، 7.57%، يعني حوالي 1/10. ده اخري خلاص، اخر حاجة 17.48%، 17.3. وهنا اخرك حوالي 6 فولت 5.99. تمام. بعد كده اللي عايز يقفلها في العلبة بقى تقفيل نهائي، هيجيب بنتين توصيل، بنة هيوصلها مع الاصفر، وبنة هيوصلها مع البرتقاني لونها احمر، وبنة تانية هيوصلها مع الارضي. تمام. يبقى عندك خطين اتنين، خط بيجيب من 1.5 تقريبا لغاية 6 فولت، والخط التاني بياخد من 5 ل 17.5. وعندك زوج الفولتمترات الديجيتال، وعندك المقاومة دي كويسة وشغالة حلو، مش محتاج انت المقاومة الروتري دي غالية، ويعني دي دقيقة برضو بتجيب القيمة اللي انت عايزها لو لفتها بحرص. تعالى هنشوف تجربة توصيل لمبتين سيارة، كل واحدة 21 واط على التوالي، موجب سالب موجب سالب. الليد الاخضر اضاء، اللمبتين اضاءوا بقوة ضعيفة لان الفولت 5. تعالى هنشوف الاميتر ساحب كام. نحط حاجة بس تحت الجهاز عشان يبان. 7/10 امبير. تعالوا هنعلي كده ونشوف. لاحظ الفولت ولاحظ الامبير ولاحظ اضاءة اللمبات وانا بعلي. طبعا اللمبتين مش واخدين كفايتهم الجهد ولا التيار. اخرك 17.4. التيار المسحوب 1.34%. طيب نشوف هنا مع بعض. انا وصلت لمبة عربية 12 فولت عند 5 فولت، سحبة 2.8 امبير. تعال هنشوف التيار والجهد. عينك على الفولتميتر الديجيتال، وعينك على الاميتر، وعينك على اضاءة اللمبة، وانا بزود تدريجي اهو. لاحظ هنا الامبير كام؟ 3.4، وهنا 6.8. لسه اللمبة ما خدتش كفايتها برضو من الجهد والتيار. هنا 8.1، وهنا 3.7 امبير. 4 امبير. 9.6. هنكتفي بهذا القدر. وصلنا ل 13 فولت و4.8 امبير بس عشان نحافظ على اللمبة. هننزل تاني بالجهد. في الختام، دي تجربتي الشخصية، قد تحتمل الصواب وقد تحتمل الخطأ. لو في عندك تعديل، لو في عندك نصيحة، لو في عندك معلومة أنا ما قلتهاش، ممكن تتفضل تكتبها في التعليقات. أهلا بيك. الموضوع ما زال في طور البحث، وإن شاء الله هنحاول نعدل على باور سبلاي تاني في الأيام اللي جاية بإذن الله. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.